رح جن من وقت سمعت الخبر. معقول خالي يعمل فينا هيك؟ وشو بدي اقول انا اللي جايب لي ضره؟ شو بدي اقول يا بوران؟ ليكي لا تسكتي على القصة وانا رح كون معك. شو بيطلع بايدنا نساوي؟ بيطلع بايدنا، وانا مالي مزحزحه من هون غير لاحكي معه، بركي بيخجل وبيلغي القصة. يا ربي يلغيها من تمك لابواب السما يا رب. يا رب. اسمعي خالي، انا لا لي عم اسرق ولا عم بعمل شيء غلط لحتى اخجل منه. وجوازتك من مرت اخي شو بتسميها؟ المخلوقه ارملة، اولا واخرا رح تتجوز، إيه باخذها انا احسن ما ياخذها غيري. بس انا مالي موافقة على هي الجوازه. عمرك ما توافقي. الله لا يسامحك يا خالي، الله لا يسامحك. القلعي دربي سد ما يرد، شي حلو والله، هذا اللي كان ناقصك تتحكمي فيني. وأنا شو ذنبي إذا الله ما رزقني ولد؟ أنت مالك ذنب يا مديحة، بس أنا بدي ولد. جوازتك رح تقهرني وتكسر خاطري. هلا لا تكبري القصة، معك معك بتتعودي عليها. هدى بتعرفيها، آدمية ومنيحة.